فضحك رسول الله صلى الله عليه وآله، ثم تمادى به وجعه فاستعز به، يعني وجعه زاد فاستعز به، أي اشتد عليه، اشتد كثيرا، وهو يدور على نسائه في بيت ميمونة زوجته، فاجتمع إليه أهله، فقال العباس: إنا لنرى برسول الله ذات الجنب، مرض ذات الجنب، الوجع الذي يأتي في الخاصرة، فهلموا فلنلده. هنا عائشة تحاول أن تتهم العباس بأنه كان هو الداعي لأن يلد رسول الله صلى الله عليه وآله، تحاول أن تبعد الجريمة عن نفسها وعن أختها حفصة. فهلموا فلنلده، فلدوه تنسب اللد إلى غيرها، والحال أنها في صحيح البخاري ماذا قالت؟ قالت: لددنا أنا ومن معي. أما هناك في الرواية الأخرى التي يرويها ابن كثير عن البيهقي وغيره تقول: فلدوه، كأنها تريد أن تبعد نفسها عن الجريمة أو عن المشاركة في الجريمة. فلدوه، فأفاق رسول الله صلى الله عليه وآله فقال: من فعل هذا؟ فقالوا: عمك العباس تخوف أن يكون بك ذات الجنب. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: إنها من الشيطان، وما كان الله ليسلطه علي. مرض ذات الجنب، وجع ذات الجنب، يأتي من الشيطان، ولا يمكن أن يتسلط الشيطان علي بحال من الأحوال، وإذ ذاك فعلى أي أساس لددتموني؟ على أي أساس؟ إنها من الشيطان، وما كان الله ليسلطه علي، لا يبقى في البيت أحد إلا لددتموه إلا عمي العباس، فإنه لم يشهدكم. إذن هذا تكذيب لعائشة في أن العباس كان هو القائم بالجريمة، أنه هو الداعي لأن يلد رسول الله، فإن رسول الله حماه من أن يلد عقابا، والسبب أنه لم يشهدهم، وإنما كانت الجريمة جريمة عائشة وحفصة ومن اشترك معهما ممن أخفى اسمهم التاريخ، ممن أخفى أسماءهم التاريخ. فلد أهل البيت كلهم، عائشة تدعي ذلك تقول: كل من كان في البيت لدوا، حتى ميمونة، وإنها لصائمة، وذلك بعين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا المقطع وضعته عائشة حتى تنفي وقوع الجريمة ومشاركتها فيها، تنفي أن هذه المادة التي وضعت كانت مادة سمية، إذ تقول إن رسول الله لما أمر بأن يلد من كان في البيت عقابا، الجميع لد، بمن فيهن ميمونة التي كان رسول الله آنذاك في بيتها في حجرتها. فلما لد هؤلاء لم يقع بهم شيء، الكل لد، سقي هذه المادة، ولم يموتوا، لم يتسمموا. فهنا تريد عائشة أن توصل هذا المفهوم إلى الناس، أن المادة لم يكن فيها شيء،
لكن أنى لنا أن نصدق عائشة وهي التي تعترف بكذبها، كما في قصة المغافير وغيرها. وشهادة المجرم في معرض اتهامه لا تقبل شهادته لنفسه، لأن بطبيعة الحال كل مجرم يريد أن ينزه نفسه ويبرئ نفسه من الجريمة. فلد أهل البيت كلهم حتى ميمونة وإنها لصائمة، حتى في حالة صيامها وضعت هذه المادة في فمها، وذلك بعين رسول الله صلى الله عليه وآله، كان رسول الله ينظر إلى كل ذلك. ثم استأذن أزواجه أن يمرض في بيتي. المفروض أن رسول الله يدور على نسائه، لكن بسبب محبته الفائقة لي استأذن نساءه أنه يمرض في بيتي، يعني يعالج وهو في بيتي. وهذه طبعا أكذوبة من أكاذيب عائشة أيضا. فأذن له، يعني الأزواج أذن لرسول الله ذلك على حد زعمها. فخرج وهو بين العباس ورجل آخر لم تسمه. خرج الرسول صلى الله عليه وآله وهو بين العباس ورجل آخر لم تسمه، يتوكى عليهما، يستند عليهما. تخط قدماه بالأرض، لأنه بأبيه هو وأمي لم يكن يتمكن من أن يمشي على رجليه أو يقف عليهما من شدة الألم والمرض وآثار عملية السم هذه وعملية التسميم هذه. فكانت رجلاه ماذا؟ تخطان في الأرض، يعني تجعلان في الأرض خطين هكذا، لما واحد يمشي على التراب ورجلاه تجران فإنهما تخطان على الأرض. قال ابن عباس، هاي كلها تتمة الرواية في سيرة ابن كثير. قال ابن عباس: الرجل الآخر علي بن أبي طالب. لم لم تسمي عليا؟ لأنها كانت تكره عليا. ذكرت اسم العباس، وفي رواية أخرى الفضل بن العباس، لكن اسم علي صلوات الله عليه لم تذكره. لم لم تذكره؟ نرجع إلى مصادر أخرى كمسند أحمد الجزء السادس الصفحة 228، وطبقات ابن سعد الجزء الثاني الصفحة 232، فنجد أن لهذه الرواية تتمة لم يذكرها ابن كثير، وهي أن ابن عباس قال: الرجل الآخر علي بن أبي طالب، ولكن عائشة لا تطيب له نفسا بخير، لا تتحمل أن تذكر عليا بخير، كانت حاقدة على علي بن أبي طالب صلوات الله عليهما. فلما تروي تقول رسول الله حمله 2 من اليمين واليسار، العباس أحدهما أو الفضل بن العباس ورجل آخر، وتسكت تبهم، لا تصرح باسم الرجل الآخر. ابن عباس يعرف السبب، فيقول السبب أن عائشة كانت لا تطيب نفسا بخير لعلي بن أبي طالب، ما تتحمل أن تحدث بفضائل علي، ما تتحمل أن تقر لعلي ولو بالحقائق، لأنها تكره عليا كرها شديدا. أما ما ورد من أحاديث وروايات فيها تروي عائشة شيئا من فضائل أهل البيت عليهم السلام، فكان ذلك في واقع الحال أمرا يجريه الله تبارك وتعالى على لسانها، كما أنه كان ذلك تابعا لظروف سياسية معينة كانت تجد عائشة فيها من مصلحتها أن تحدث بشيء من فضائل أهل البيت، كنوع من المساومة
على خصومها من بني أمية ومن أشبه، لأن علاقة عائشة مع كل الأطراف كانت متوترة في مراحل وطيبة في مراحل أخرى، كانت متذبذبة بشكل عام. على أي حال، نحن كما أشرنا في مقدمة هذه الحلقة أننا كنا قد ذكرنا مفصلا فيما مضى كيفية استشهاد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، فمن يريد هذه التفاصيل والمناقشة المستفيضة للأحداث وكيف وقعت الجريمة بحذافيرها فليرجع إلى تلك المحاضرات، لأننا لا نعيدها ها هنا، لكننا نكتفي بذكر هذين الحديثين عن إمامنا وسيدنا جعفر بن محمد الصادق صلوات الله وسلامه عليهما حتى تكتمل الصورة. الحديث الأول رواه العياشي في تفسيره، تفسير العياشي المعروف في الجزء الأول الصفحة 200، وبين قوسين أذكر هذا الشيء أن العياشي هو بالأصل كان أحد علماء المخالفين، لكنه تشيع واهتدى إلى ولاية أهل البيت الطاهرين صلوات الله عليهم وإلى البراءة من أعدائهم لعنات الله عليهم، فكتب مجموعة من الكتب، ألف مجموعة من الكتب التي ألفها بعد تشيعه، كان من بينها كتابه الشهير هذا تفسير العياشي الذي جمع فيه روايات آل محمد صلوات الله عليهم في تفسير القرآن الحكيم، فكان من بينها هذين الحديثين. الحديث الأول عن الحسين بن المنذر قال: سألت أبا عبد الله عليه السلام، أي الإمام الصادق صلوات الله عليه، عن قول الله: أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم وسيجزي الله الشاكرين. القتل أو الموت، الحسين بن المنذر يسأل الإمام الصادق عليه السلام: ماذا يعني الله تبارك وتعالى في هذه الآية الكريمة؟ هل يعني أن رسول الله سيقتل أم سيموت موتا طبيعيا؟ قال عليه السلام: يعني أصحابه الذين فعلوا ما فعلوا، يعني أصحابه الذين فعلوا ما فعلوا، فعلوا تلك الجريمة التي سببت إزهاق روح رسول الله صلى الله عليه وآله. الرواية الثانية أكثر صراحة من هذه في نفس المصدر، ولكنها عن عبد الصمد بن بشير عن أبي عبد الله الصادق صلوات الله عليه قال: تدرون مات النبي أو قتل؟ هل تعلمون هل أن النبي قد مات موتا طبيعيا أم أنه قتل قتلا كما يقول ابن مسعود في مصادر المخالفين؟ إن الله يقول: أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. فسم قبل الموت، الإمام صلوات الله عليه يقول سم النبي قبل الموت، جرى تسميمه، إنهما سقتاه، امرأتان سقتا النبي سما، إنهما سقتاه،
فقلنا الجالسون عند الإمام الصادق عليه السلام في تلك الحلقة العلمية للإمام الصادق صلوات الله عليه، ومن بينهم عبد الصمد بن بشير، قلنا إنهما وأبواهما شر من خلق الله، عائشة وحفصة، وأبواهما أبو بكر وعمر شر من خلق الله على الإطلاق. طبيعي، لأن الذين يقدمون على قتل واغتيال خير خلق الله على الإطلاق وهو محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، لا شك أنهم يكونون في المقابل شر خلق الله على الإطلاق. إذا لاحظنا هذه الروايات التي رويت عن آل محمد صلوات الله عليهم مع كامل صراحتها، ولدينا طبعا روايات أخرى كثيرة، من بينها ما روي في تفسير القمي مثلا، وفيه بالنص أنه 4 قد اجتمعوا على سم رسول الله: أبو بكر، عمر، عائشة، حفصة. بالنص هذا موجود عن أهل البيت عليهم السلام. هذه الروايات لها ما يعضدها ويقويها من قرائن ومؤشرات إلى صدق مضمونها نجدها في مصادر أهل الخلاف، وإلا فليفسر لنا أحد ما هي هذه المادة التي وضعت في فم رسول الله، لماذا نهى عنها إن كانت في صالحه حقا؟ إن لم تكن مادة سمية لما نهى عنها رسول الله صلى الله عليه وآله؟ لماذا أمر بأن يعاقب من وضع هذه المادة في فمه بأن توضع المادة مرة أخرى في أفواههم؟ ما هو السبب؟ كل هذا الأمر يبعث على التساؤلات. لماذا عائشة تتناقض؟ تارة تنسب هذه الجريمة إلى العباس، وتارة تصرح بأنها هي ومن معها قاموا بذلك. ما هو حقيقة هذا الأمر؟ لا شك أنه لو عرضنا هذه الحقائق على أي محقق من الذين يحققون في الجرائم، في النيابة العامة، في المحاكم، لدى الشرطة، لدى المباحث، لدى المخابرات، فإنهم يعلمون بأن هنالك أمرا ما في هذه المادة بالذات. ومن أراد التفصيل كما قلنا فليرجع إلى المحاضرات التي خصصناها لبحث هذا الموضوع.